سلام كما يتحضروا زخبركم تخاتلت يمانة إنفو ميديا نلو مقدام ناينوغو حادة بريكينج نيوز سلازلو بزعبو حابريتها كقبلكم سلازلو خي قبرات تخاتلت بيوغن حانتي نشتي حابريتها لاتني كم زتريو زلوغم أبز حالف أوان بمتحببار ميدياتات دليت فتحي برقيد نحامدو يمانة إنفو ميديا تفتاو توك شو ليلو تي في كومون فلفل ميديا كالوت حواتن أبز حلف بتجري بزجات مكوينات أيمن تمت بزأكمنا يوني حاجز جنزب نيرو تجنزب كسب حجي بستفعله مجدي قليو أو بتحب حلفون تبتأ بقريبنا لكم نيرنا بفيديو ملكع استرف جنزب جنس لازنا برا تسترف كلتنت شوعة مليون بر ناب حزب تجري ناب كبابي زلام بساز اللو استفانا قالو حزبي أبز قرب جزء بتحيو بفيديو ملكع نابزي حبريت خنا مسؤولكم سلازخنا نحجيجن تجنزب أو بتحكم زلوا حبريت خبركم سلازدلو خي أبز قصة المدب جن ملو فيديو تسريحه كابت هزبي بعلو حبريتها نابز خنا بلولكم مباركس اتي نايلو مع انتي بريكينج نيوز كبرى تخاتلتي أبز تفلالي معكنا زينا كواس سميعكم وتكونوا تخوليكم إسرائيل أمريكان قبل علي إيران متكعتي جميرنا الله اتي أبز حلفون تمالو نجيركم ميرة بزوح تثبيت كبرلو تسنح كويناتيو مخنياتو ازي أبز حلفة أمونغو أمريكان إيران تجميرو زنبرا ناي نيوكلير زررب فرق خمزة يقولون أمودا أتو خمزة بتحن بستفلالي معكنا زينا كيكلت بحر متنح لومي ليتي أمريكان إسرائيل أبز تفلالي علاماتات ناي إيران كبيد زخونة دبداب جميرنا الله ناي أمريكا بريزيدنت دونالد ترامبون قبل علي إيران حدا زخيد أوبريشن كمزولون نزي أب إيران زلو سرعة دما ملو بملو نمدومساسن ملو وتهدراو عامو ميسايلاتون تحت مريت نمسفارن تبقيسنا لنا خبل لو منوغو بوقع قليت له إسرائيلون نكتما تهيران كومون كالوت علاماتاتناي وتهدراو علاماتاتناي إيرانن بخبيب تدبدبالا أبز ساعات زي إيران كابتناي قدم حجي زنبره فليز بله ميسايلات درو قبر ملس مهاب جميرالا إذن حجي فليز بلو أبز حلفه ناب إسرائيل قبر ملس ختيب كلا إيران زتوكوستهم ميسايلات دحر بزوح ساعاتات يوم إسرائيل زاتو نيرم ناي حجي شعون مستوكوستهم دحر وحدات دقائق أب قل خبابيتات ناي إسرائيل كعلب كيلو له مبزحت يجن أب سماي كله بناي إسرائيل ديفنس سيستم كم زتوقعون أب فيديوهات زر أسألونا له مالتي كالو دما إيران كابزنا يقدم حجي فليز بلا نجر أب لعلي أب مأخلاي مبرق زركبو كلهم متهدراوين مع عسكراتنا أمريكا كبيد زخونة مدقعت جميلة أب هاجرات بحرين قطر كويت كومون أبو دابي بدبي مالتي قدم حجي تغيرو زي فلت أب لعلي ناي مع عسكراتنا أمريكا كبيد مدقعت جميلة ناي ميسايل مدقعت مالتي ازي دارغا ملا كما اكلاي مبراق بخوينات تقاطيلو له بالساعات ازي كمزي اندحر قصيلو منالبات وتهدراو منقسقاسات ناي اغار سراويت كويناتون كجمر تخلوتات الله كمزي ناي قدم حجي بسماي طرح قون كبزي كيل مالتي ايران زلوا وتهدراو عقمي كساب حجي بنصر كانت زي تفلت جن بقليلو كمزي ناي بعل عراق زنبره وي كخالات هاجرات بقليلو بقلطف تمار هاجر كتكون كمزي تخيلن اتخويناتون كبيد كون كم زخيلن حبريتات زم حلف زلو እዚ ናይ ሕጂ ኩናት ግን ደው ዝብለሉ መገዲ እውን ዘሎ ኮይኑ ይስማዓካ ምክንያቱ ቅድሚ ሕጂ ኣሜሪካ ዋላ ኢራን ምስ እስራኤል ክትዋጋእ ከላ ኣሜሪካ ከም ኣደራዳሪት ኮይና እውን ብዙሕ ፈተነታት ገይራ እያ ሕጂ ግን ኣሜሪካ ባዕላ ዝመርሕቶ ኩናት እዩ ዝካየድ ዘሎ ስለዚ እዚ ናይ ሎም ማዓንቲ ተጀሚሩ ዘሎ መጥቃዕቲ ከቢድ ኩናት እዩ ምናልባት ናብ ካልእ ከባቢታት ከም ማእከላይ ምብራቅ ሓሊፉ ናብ ካልእ ከባቢታት ክልሕሙን ተኽእሎታት ኣሎ بخال مدايتي أبز حلف أوان بتدقاقامي ناب إسرائيل ميسايلات بمدرباي زفلت حوتي زبهال عطقنا يمن قبل علي علامات أمريكان إسرائيل مدكعتو خمز قدسلو أفليت قولو لما عند مالتي إذا مالت أب أي بحر الزقبر ناي مراخب من قصاصاتون بخبيد كهسة مخانو ردو نقري كمزي زلوتي زينا كالوت هاجرات أوروبا كساب يجي زخونة جبرة ملس كواتا زي هابا أب كل جزء أمريكا أب تكايدو متقعتجن أب قلنا أمريكا دو كمزي بلا زفلتيو اتن بخالق وجن بخالق بلوك زلوا خم بعد تشاينا روسيا زبالة هاجراتون من البات إن إيران بوشت قوي وتستفعل عليه حاجزات بمقبار كساتفا خمس خلايز نجر بوقع كواز ساتفا خويني سمعنا مهنياتو أمريكا بتكايدو متقعتت مبزحتي جزء تن هاجرات السن زخونة وتهدراو جبرة ملسي أي هبانين
እዚ ከምዚ ኢሉ ከሎ ግን ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ መወዳእታ ሓንቲ ኣገዳሲት ክሕልፋ ዝደለኹ ሓበሬታ ኣብ ሃገር እስራኤል ትርከቡ ኣሕዋትና ኤርትራውያን ማለት እዩ ብፍላይ ከዓ እቶም ደለይቲ ፍትሒ ምሳና ርክብ ዘለኩም ብዝያዳ እቲ ሕግታት ናይ እስራኤል እቲ ወፂኡ ዘሎ ናይ ሲረን ወይ ከዓ ነዚ ናይ ሓበሬታ ፃውዒታት ገለ ንስኻትኩም ዝያዳ ትፈልጥዎ ዝያዳ ትከታተልዎ ኮይኑ ግን ብዙሓት ናይ እስራኤል ሚድያታት ሕጂ ወፂኦም ኣብ ልዕሊ ዜጋታቶም መጠንቀቕታ ይህቡ ስለ ዘለዉ ኣብቲ ተዳልዩ ዘሎ ናይ መዕቆቢ ቦታታት ከይድኩም ብግቡእ ክትዕቀቡን ደቅኹምን ነብስኹምን ክተድሕኑን በዛ ኣጋጣሚ ክሕብረኩም ፈቱ እዚ ኩነታት ከም ዝተቐፂሉ እቲ ነገር ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል ርዱእ ኮይኑ ሓገዝ ኣብ ዘድልየኩም ናይ ብሓቂ ኣብ ትሽገሩሉ እዋን ግን ሓገዝ ክትሓቱ ናብ ኣሕዋትኩም ክትሕብሩን በዛ ኣጋጣሚ ክሕብረኩም ፈቱ ንሕና ድማ ኩሉ ግዜ ሽግርኩም ሽግርና ስለ ዝኾነ ኣብ ጎንኩም ኢና ዘለና ስለዚ ካብዚ ሕማቅ ኩናት ካብዚ ንሪኦ ዘለና ነገር ኣምላኽ የድሕንኩም እንዳበልኩ ክቡራት ተኸታተልቲ ብዛዕባ ኣብዚ ከባቢ ማእኸላይ ምብራቕ ዝፍጠሩ ሓደሽቲ ምዕባለታት ኣብ ናይ ምሸት መደብ እውን ሒዘልኩም ክመፅእ ሰናይ መዓልቲ